السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله بخير. كي راكم دايرين مع الصحة، toujours مع الحماس، toujours مع التنظيم. مازلت خواتاتي نقي في الحي تاعي، حماية ربي يحفظه راه قاعد تحت، راه يصلح لنا في la cité وينقي. وحاجه المليحه اللي عجبتني، جواريني كاع جاو كاع طبطبوا عليا وسقساوني، قالوا لي شحال جاتك البنتوره، فرحانين فرحوا شكون ما يبغيش خواتاتي النظافة؟ نظافة مليحة ونقاوه مليحة. رانا دايرين يد في اليد حنا والجوارين، وحماية راه تحت راه ينقي. قلت لكم كيما شفتوا حنا عندنا كل التراب وكاع راه ينقي. وانا غادي ندير له خبزه omelette parce que غادي يفطر عندي، وغادي نشارك معكم كيفاش غادي نرد ال bloc تاعي، فهمتوني؟ دروك غادي عندكم راهم يطبطبوا، راني نحك دروك اللي منقيه داري، راني دايرة الروتين تاعي تاع الصباح لا طبطب، وراني دروك نحك في برا. دوك نوريها لكم كيفاش خرجت. شكون؟ غير انتي غير انتي غير انتي، شكون غيرك؟ وراه تصلح. كي تعاوني فيا، كي تعاوني فيا. ها هو حماية هنا مسكين نقى كل شيء، غادي يجيب كميونه ويلمها هنايا. شفتوا ما شاء الله جاو راه شباب خواتاتي. المجاني راني منوضه الماشينه، غادي دروك نخمل غير élément هنايا، هي راها نقية وكاع خواتاتي. الصراحة هاد ال élément ما فيهاش الوسخ كيما الاولى اللي كانت عندي، جاية غير تمسحي تتنقى ما شاء الله. بس شتاو خواتاتي راني نقي. دوك نشارك معكم مشتريات للدخول المدرسي، هي ماشي تاع الدخول المدرسي، غير بغيت نضحك معكم. هذا مكان للكوزينه نتاعي، طفرها حاله ننظم غير بشوية. انا نبغي حاجة من ندخل حاجة جديدة في داري، نبغي تنستف اموري، نحك شوية الحيطان وكاع باش النظرة تبان. على الدنيا تتبعها تفنى، يا حسرة على الدنيا تتبعها تفنى، نتفكر ذكريات صغري والفرحة اللي فات، نتفكر ذكريات صغري والفرحة اللي فات. خواتاتي ما بغيتش نقي كاع كلشي نجيبه ضربه واحدة كيما كنت، نقيت غير بشوية، غير بالحاجة بالحاجة ان شاء الله، غير نقينا كلشي. دروك باقي لي هاد الجهة منا، باقي لي ال cuisinière و frigidaire. الفيديو الجاي ان شاء الله. même ال faïence راه حاله، بصح شوا نقيت من الحالة، كانت حاله منا، ستفت كلشي. وهذا غير باش نوريكم المشتريات شريت للمطبخ نتاعي. اروحوا دروك نوريكم. بسم الله. اللي دارتهم الهيتا الفوق فريجيدير. ما المشتريات نتاعي خواتاتي للطاقة ايجابية، هذه الاولى. وحاجه الزوجة ثاني خواتاتي، انا من النوع اللي نبغي نشري هكا الصوالح، هادو الصوالح يفرحوني. وثاني خواتاتي ما عنديش، كانت عندي presse، وال presse خواتاتي تصدت لي، ما عييت نغسل فيها ونحك فيها الطيطير داك الصدا، بس غير ما نطيبش فيها يوم ولا 3 ايام تتصدى، يعني ما شريتهاش من النوعية المليحه، رميتها خواتاتي. وشريت هذه 230، هذه presse شريتها 230 باش ولادي الصباح ملي ينوضوا الصباح يقراو كاع، على بالكم المشتريات للدخول المدرسي، ينوضوا الصباح نبغي ديك الريحة تخرج منها تاع الصباح، الطاقة الايجابية، الريحة تاع الصباح. نروح نوض ولادي يغسلوا وجوههم وريحه القهوة في دارهم، هكا كانت عندنا حنا الشغل. شوفوا خواتاتي، مانيش عارفه انا قال لي هذه نوعية مليحة، ما رانيش عارفه. وبالنسبة لهذا الكحل اقعدوا معايا في الفيديوهات المقبلة نشوفوا لا يطير ولا ما يطيرش. انا بغيت هاد la couleur، voilà هذيك الاولى. والزوجة خواتاتي شريت هادو، واخيرا شريتهم، راح نشري هكا بصح ما يصدقونيش. دوك نوريكم تاعي، شوفوا حبسوا دوك هادو شريتهم. انا عندي ولادي يلعبوا بالمغارف، عندهم les jouets كاع الانواع، عندهم الدب كاع الانواع، عندهم بلاي ستيشن، عندهم كل شيء، ويبغوا يلعبوا لي بالمغارف هادو كيما هاك طح طح طح، راكم عارفين. عندكم هذه كي راها منا، même المغارف الاخرين تودروا قعدوا يقرضوهم منا، ما تامنوش لسانكم. شريت خواتاتي هذه باش نطيب لوليداتي تاني، وفيها كل شيء. هذه شريتها 200 mille، وبغيت هاد la couleur، وانا الصراحة بغيتها في ال noir ما لقيتهاش في ال noir، شريتها هذه معليش متعددة الاستعمال، فيها كلش. وهادو شفتها خواتاتي ال youtubeurs دايرينها ومليحه. هذه كيما نقولوا للحم، واه هذه تاع اللحم les escalopes ولا حاجة، راكم شايفينها خواتاتي. هذه راها déjà معروفة، راها شحال من دار عندهم كيما هكا، وكاين كاع les couleurs خواتاتي، كاين الغوج، كاين ال noir، كاين كيما تبغي نتيا. انا بغيت هاد la couleur عجبتني وما لقيتهاش في ال gris، انا بغيتها في ال gris assortie هكا مع صوالحي gris، ما كانش في ال gris، وما كانش تاني خواتاتي في la couleur ثاني اللي كنت باغيتها gris و noir، ما كانش تاني في ال noir، بغيت نديرها كيما حدا هادي وكاع noir، ما كانش. معليش شوفوا اختي ما شاء الله، هادي طافي هذا كان يشوفوا، بصح شنو غادي نديرها هنا في ال potager باش ما يخربوش فيها. هادي تاني هكا نبغي ندير لهم les crêpes ولا même هادي سيليكون، ما رانيش عارفه خواتاتي هادو ولا كان منو هكا، مانيش عارفه. اللي عندها هادي تقول لي، انا مول الحانوت قال لي النوعية هادي مليحة. شوفوا هادي تاع المقارون، ها راهم عندي زوج كيما هادي تاع الطياب هكا نقلي بيها، هادي تاني تاع الصوص هكا. enfin واخيرا كل يوم نقول نشريه وما نشريهش. و fouet تاني راني نشوف فيها متينة، وفيها هادي مرة على مرة نبغي نغسلها وننظفها. هادو هما المشتريات شريتهم لوليداتي لاستقبال الدخلة، راني شريت الادوات تاعي درتهم هنايا. راكم عارفين خواتاتي الدار وكان ما ديريش هكا وساعة ساعة توخري حاجة، والله العظيم دايما ب demander. عطوني رايكم خواتاتي، واش رايكم في المشتريات تاع نهار اليوم؟ غادي نخليها لهم هنا، ها déjà راها جايتها، ها الدليل، دوك تشوف ها الدليل، ها راها مغرفتك، ها لا شافت الجديد، واه شافت الجديد، قلت لكم صح، دوك ندسهم. رايكم خواتاتي في التعليقات، قولي واش رايكم. هنايا درت الملح، هنا راني دايرة الملح مداري خواتاتي، راني دايرة مداري ندير السكر، واليوم درت الملح. لما شفت هواري غادي يدير اليوم قهوته من يجي من الخدمة غادي باينة يدير فيها الملح. ودرت هنايا السكر. والحمد لله ثاني كملت شغلي. راها المشينه الدور دوك ننشرها. خواتاتي درت plat تاع حامي parce que راني اليوم عييت، كان عندي الحامي خواتاتي درت الحامي الحمد لله يا رب العالمين. داك درت شوية ménage صغير ونقيت، وثاني اليوم خرج كان عندي واحد الصوالح ثاني. هذه هي. المهم نتلاقوا غدوه نكملوا سلسلة تاع التنظيم والتنظيف. ربي يحفظكم ان شاء الله. وليست ال j'aime نقول لك صاي والله ما قديت نهضر، ديري لي j'aime. وبغيت نقول لك ثاني اللي مازال ما زارتنيش في قناتي الثانية وين نروح اليوم، درت لكم vlog بزاف بزاف شباب، ادخلي اختي مرحبا بكم. نتلاقوا غدوه ان شاء الله.